السلام عليكم الطلبة، كيف الحال؟ كلشي مزيان. المهم في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح بالنسبة للطلبة سواء اللي فاليداو او اللي ما فاليداو حتى شي حاجة. اول حاجة شنو غادي نحتاجو جوج ديال الارقام: الرقم الوطني للطالب اللي كيكون في لاكارت ديتيديون فيه سي ان او زائد نيميرو ابوجي. بالنسبة للنيميرو ابوجي اللي عندهم لاكارت ديتيديون جديدة راه كيكون تحت الصورة. بالنسبة للطلبة اللي عندهم لاكارت القديمة نيميرو ابوجي كيكون في لا ليست ديكزامان. غادي نوريكم فين هو النيميرو دابوجي بالنسبة للطلبة اللي عندهم لاكارت ديتيديون قديمة. أول حاجة غادي ندخلو للسيت. بالنسبة اللي ما كيعرفش السيت غادي يدير جوجل وغادي يكتب ليست ديكزامان اف بي ان كما كتشوفوا اونتري. هو كيعطيني سيرفيس ايتيديون اف بي ان fpn.ma /list étudiant. غادي يدخل هنا. دونك هنايا كل واحد فيكم غادي يختار الشعبة ديالو. باغ اكزومبل غادي نشوف مثلا غادي ندخل الشعبة ديالي انا اسكات étude arabe داونلود. غادي نتيليشارجي لا ليست. بالنسبه للنيميرو ابوجي هو هذا فين كاين هنا نيميرو. هادو اللي هنايا هادو هما لي نيميرو ابوجي اللي عندنا في هذا السطر هذا. يعني كل واحد غادي يدخل يقلب على الاسم ديالو وغادي يلقى نيميرو ابوجي ديالو هو هذا، ويكتبوا في شي ورقه يحطوا حداه. بالنسبه للرقم الوطني للطالب راه كيكون في لاكارت ديتيديون. اذا بالنسبه مثلا بحال انا غادي نجي هنايا عندي مثلا غادي نشوفوا هاد السميه هادي رقم نيميرو دابوجي ديالو هو هذا. دونك غادي نجيب واحد الورقه وستيلو غادي نكتب هاد الارقام هادو 16 23 945. اذا هذه هي المرحله الاولى. هذه بالنسبه للطلبه اللي ما كيعرفوش نيميرو ابوجي ديالهم بلا ما تمشي للسكولاريتي. الان غادي نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نتسجلوا. اذا الاخوه غادي نشوفوا واحد الطالب تطوع وكنحييه. عند هذا الطالب عنده دراسات اسلاميه. اذا غادي نجي هنايا غادي نمشي للسيمستر 2 ندير ايتود اسلاميك ثم ندير داونلود. اذا هذا الطالب ما عنده حتى شي موديول فاليدي. غادي نمشي للايتود الاسلاميك باش ناخذ نيميرو ابوجي ديالو. اذا اسم الطالب المهم اذا هو زموري سعيد. اذا هذا هو نيميرو ابوجي 16 23. اذا غادي ناخذ واحد الورقه ونسجلو 16 23 866. اذا من بعد ما خديت نيميرو ابوجي عندي لاكارت ديتيديون قديمه فيها الرقم الوطني للطالب اللي حداه مكتوبه سي ان او. الان غادي نمشي لسكولاريتي، الموقع ديال التسجيل scolarité.ump.ma وندير اونطري. انا هنايا كنت ديجا سجلت مجموعه ديال الطلبه، عندي ارقام ديالهم مسجله هنايا. اذا غادي نكتب نيميرو ابوجي. اذا بالنسبه هنايا فين كاين عندي لوجين، هذاك نيميرو ابوجي اللي خدينا من لا ليست ديكزامان هو اللي غادي نكتبو هنايا. اذا كنا خدينا 16 23 866. بالنسبه للرقم المود باس هو الرقم الوطني للطالب. اذا غادي نكتب الرقم الوطني ديال هذا الطالب هذا. ثم غادي نضغط على سو كونيكتي. اذا في انتظار الدخول. اذا لاحظوا
اذا لاحظوا هنايا عطانا الاسم ديال الطالب والرقم الوطني الى اخره. فين غادي نمشيو؟ هذه المعلومات الاوليه. اذا هنا غادي نمشيو سو رينسكرير. سو رينسكرير يعني اعاده التسجيل. غادي نضغطوا على سو رينسكرير ثم غادي ندخلوا الى الموقع. شنو كنلاحظوا؟ بان هذا الطالب عنده في سيمستر 1 0 موديول فاليدي، يعني ما فاليدا حتى شي حاجه. اذا حنا شنو غادي نجيو ايطاب 1. عندنا هنا سيمستر 1 كنخليوها لانه الطالب ما فاليدا حتى شي حاجه، ثم كنضغطوا على انريجستري. دونك هنا فورمولير دو ريانسكريبسيون هي هذه الوثيقه اللي فين غادي نتسجلوا. اذا هذه هي ايطاب 1 فقط اللي عنده بالنسبه لهذا الطالب. اذا انريجستري. اذا شنو كيعطيني هنايا؟ ايطاب بروميير اني اسلاميك سيمستر 1 ايطا انسكري. اذا صافي الطالب ها هو تسجل. اذا هنا نومبر دو موديول فاليدي ما عنده حتى شي حاجه. اذا هنا موديفيي الا بغينا نغيرو شي حاجه في التسجيل، بما انه هنايا الطالب ما عندوش لي موديول، يعني ما بغاش يبدل مثلا تسجل في موديول الاول وبغى يبدلو، دونك عنده الحق يبدل. دونك هنايا غادي نخليوها انريجستري، ثم هنايا في الاخير reçu de réinscription، يعني هنايا غادي يدير امبريمي لو reçu، غادي يخرج له واحد الفيشي هنا reçu réinscription. دونك هنايا غادي ندخلو وغادي يعطينا المعلومات ديالو. اذا ها هو طالب مسجل. دونك هذا الرسو هذا خصكم تيليشارجيوه، ضروري يبقى عندكم في حاله تطلبوه في الاداره. اذا نتمنى ان الشرح يكون واضح بالنسبه للتسجيل بالنسبه للطلبه اللي ما فاليداو حتى شي حاجه. في حاله الطالب بغى يتاكد يعاود يدخل بنفس الطريقه، كنديروا نفس الموقع scolarité.ump.ma وكيدير نيميرو ابوجي هو الاول، ثم الرقم الوطني للطالب باش كيتسجل وكيدخل يشوف الوضعيه ديالو. الان غادي نمروا للتسجيل، طريقه تسجيل الطالب اللي عنده S1 S3 S5، يعني فاليدا من قبل فاليدا بعض المواد. اذا دائما خصنا رقم ابوجي ولا الرقم الوطني للطالب. غادي نديرو سكولاريتي الموقع ديال التسجيل، غادي نكتبو نيميرو ابوجي. بالنسبه لنيميرو ابوجي راني شرحت كيفاش غادي نلقاوه في لوائح الامتحانات. اذا 903. بالنسبه للمود باس او الرقم السري هو الرقم الوطني للطالب. إذا غادي نكتبو الرقم ثم غادي نضغطو على اونتري. إذا ها هو دخل الطالب. الآن غادي ندخلو بنفس الطريقة اللي شفنا في الأول، سو رينسكرير يعني إعادة التسجيل. إذا ها هو كيعطيني المعطيات ديال الطالب. بالنسبة لهذا الطالب هذا كنلاحظوا بأنه في السيمستر الأول عنده 3 ديال لي موديول فاليدي، بالنسبه للسيمستر 3 عنده 0 موديول فاليدي. اذا عندنا هنا ايطاب 1 ايطاب 2، يعني المرحله الاولى والثانيه في هذا لا فورمولير دو ريانسكريبسيون. دونك هذا الطالب غادي يتسجل في الاس 1 في السيمستر 1 وغادي يتسجل في السيمستر 3. اذا غادي نديرو انريجستري. من بعد ما درنا انريجستري هنا شنو غادي يعطينا هاد بعد التسجيل؟ غادي يعطيلو 4 ديال لي موديول في الاس 1، يعني هادو كان ما فاليداهمش لان في الدوره في سيمستر 1 عندنا 7 ديال لي موديول. اذا هو فاليدا 3، بقاولو 4. بالنسبه للدوزيام اني السنه الثانيه غادي يكون عنده 2 ديال لي موديول. اذا كما كتشوفوا هنايا عندنا طالب تسجل في 4 ديال لي موديول، وهنايا في السيت كيعطيه اوتوماتيك كيختار 2 ديال لي موديول. اذا غادي نديرو امبريمي لو ريسو، غادي يعطينا لو ريسو هنايا تيليشارجي، ثم غادي ندخلو
اذا هنايا كيعطينا بان هذا الطالب راه تسجل وتاريخ التسجيل ريانسكريبسيون فات لو 8 سبتمبر، يعني تاريخ 8 سبتمبر. بالنسبه للانواع او للمواد اللي غادي تسجل فيها، بالنسبه للسداسي الاول راهم باينين المواد اللي بقاو، لي موديول اللي باقيين، ولكن بالنسبه للسداسي 3 كنظن غادي يتحددوا من بعد، يعني من بعد الانتهاء من تسجيلات ديال الطلبه، غادي يمكن نعمروا شي حاجه في سكولاريتي او شي حاجه، شي ورقه اللي فيها المواد اللي غادي يختار الطالب في السداسي الثالث. اذا بالنسبه لهذا لو روسي هذا، خص اي طالب تيليشارجيه ويخليه عنده حتى يفتحوا المجال من بعد الانتهاء من الطلبه الجدد، غادي يفتحوا المجال للطلبه القدماء باش يحددوا المواد من بعد التسجيل. يعني اللي غادي يختار 2 المواد غادي يحدد شنو هما هاد المواد، اللي غادي يختار 3، اللي غادي يختار 4 الى اخره. بالنسبه للطلبه اللي كيكونوا فاليداو سيمستر كامل، هذوك ما كيكونش عندهم مشكل، لانهم كيفاليديو سيمستر ثم كيختاروا سيمستر الاخر كامل اوتوماتيكمون. اذا هذه هي الطريقه ديال التسجيل، ما فيهاش شي حاجه في انتظار التسجيل يعني بهذا الروسي هذا في شؤون الطلبه. اذا نتمنى ان هذا الشرح هذا